لا. جينكو، أجام. جينك، جينك، قوم. جينك، فيق. جينك، قوم. لك قوم، رد علي. فيق، في حدا رن الجرس. أنا كمان بحبك كثير يا عمري. لك عم قلك لك اندق جرس الباب، قوم افتح. قديش الساعة؟ 3 وشوي. حبيبتي رجعي نامي، بتكوني عم تشوفي منام. لك مو منام، سمعت صوت الجرس، قوم شوف مين. يلا. اتركيه يدق حبيبتي، هلا بمل وبيروح عادي. بلكي حدا مضطر أو في شي مهم، قوم. شو الشي المهم بهالوقت؟ ليش في غير ليفنت الغليظ ممكن يجي يدق علينا بنص الليل؟ هلا بيروح، نامي خلص. لك قوم عم قلك. جينك جينك جينك، قوم افتح الباب، زيل جيب الأغراض، روح كب الزبالة، وعمرك ما تنام. جينك جينك، فهمنا ليكني جاي. انت شو جابك؟ بدي اشوف مين عم يدق الباب. طالما هيك ليش ما فتحتي انت وخليتيني كمل نومتي؟ انا؟ افتح الباب وبهالوقت ترضاها انت؟ كنت شوفي مين من العين السحرية. يلا هلا. شفتي مين؟ ما قلت لك؟ فيقتيني من عز نومتي على الفاضي، هذا ليفنت. افتح له. لا تنفصلوا، الله يخليكم، والله ما بقدر أعيش بلاكم.